السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما كنتوا تشوفوا هنايا وصفة فريكاسي تونسي. اليوم راح نديرها معاكم، يعني بمقادير جد بسيطة واقتصادية، ان شاء الله راح تعتمدوا عليها في رمضان. ما هنايا واش نجيبو عندنا؟ نجيبو الجفنه تاعنا، نحطو الفارينه. هنا درت 500 غرام فارينه، دارت لي 8 حبات. نزيدو مغرفه سكر، نزيدو مغرفه خميره تاع الخبز، ومن بعد تيك نزيدو مغرفة ملح، نزيدو من بعدك مغرفة زيت هكذايا. ومن بعد نجيبو الماء دافي، يعني هنا يكون الماء دافي. نبداو نخلطو حتى تولي لنا عجينة يعني طرية تلصق في اليدين. هاي ليك هنا العجينة، خليتها خمرت، غطيتها خليتها خمرت. ومن بعد ديريكت نجي نوجدو وين رايحين نخدمو هاد الفريكاسي. نجيبو السنيوه تاعنا، نحطوه، نديرو فيها الفارينه باش ما يلصقناش. كما تشوفوا هنا العجينه راهي تتلاصق يعني في اليدين، نعاونو روحنا بغير بالفارينه. نديرو هكايا كما قلت لكم. يعني راكم تشوفوا هاد الوصفه بسيطه واقتصاديه في متناول الجميع، راح تعتمدوا عليها في رمضان ان شاء الله. و... ما تاخدش معاكم وقت، تمتم راح توجد. هنايا درت الفارينه، نعاون يدي بالفارينه، العجينه هي طريه. نبدا نشكل فيها هكا كريات ونحطها على جانب. يعني نشكلها كامل كريات. قلت لكم هاد المقادير تاع 500 غرام فارينه دارت لي ما يعادل 8 حبات كبار يعني ملاح. لو كان ديروا الحبات صغار تقدروا ديروا حتى ل10 حبات. نبدا نجي ندير هكايا بهذا الشكل، نعاون يدي غير بالفارينه. ولازم نخلو هنا العجينه طريه باش هاد الفريكاسي يجوا فارغين من الداخل وطريين، ما يجوناش يابسين كي نقلوهم. انا هكا نديرو على جانب ونبداو نشكلو في الفريكاسي تاعي بهذه الطريقه. نحكمو نديرو شغل حربوش بهذه الطريقه هكذايا. ومن بعد نبداو نعبزو هكايا هذاك الحربوش، نهبطوه مليح. علاش؟ باش كي نقلو الحبه ما تجيناش من الداخل معجنه وتقعد يعني فيها بزاف الداخل كما نقولوا حنايا هذيك البابه الداخل. لازم يجينا فارغ ومنفخ. نعاود ندير معاكم حبه باش تعرفوا الطريقه هكذايا. يعني دائما نفصلوها هكا باش تجينا الحبه شابه. ونديرو حربوش هكذايا حربوش. ومن بعد نهبطو هكايا هذاك الحربوش ونديرو منو من شغل نقرصوها منو من هكا باش تجينا الحبه هكذايا مفصله وشابه كي نقلوها. من بعد كي نكمل نروح نكمل كامل الحبات تاعي، نجي نوري لكم الحشوه اللي انا يعني نعتمد عليها. بما انه الفريكاسي مقلي ما حش ندير له بطاطا مغليه، هنا ندير له بطاطا مغليه ولا مفوره. قطعتها قشرتها وغسلتها، قطعتها هنايا مربعات صغيره. درت الزيتون خضر، درت الزيتون كحل، ودرت البيض مغلي قطعته هكايا صغير. كيما تحبوا يعني الحشوه اختياريه، كل واحد واش يحب. نحط الحشوه هذيك على جانب، نجي نعمر الفخيتوز تاعي. برك هنا حبيت نشارك معكم هاد الفخيتوز. هذه يا البنات الفخيتوز هايله، هنايا تعتمدوا عليها في رمضان، راح تسهل عليكم يعني الكوزينه. اولا هي ما ترفتش بزاف الزيت، يعني ريت لو هذيك الزيت والله ما تاكلوا، يعني راح تقعد لكم الزيت تقدروا طيبوا بها واحد 3 خطرات ولا حتى 4. وثانيا تشوفوا تريقلوا السخانه كيما تحبوا نتوما، وماشي غاليه، دير غير 600 الف يعني في واحده، يعني 600 الف يعني بالنسبه للربوات اللي يتباعوا تاع 300 3 ملايين وكاع، عندي انا ماشي غاليه. وحاجه اللي مليحه فيها كي تقلوا زعما فيها هاد الصفايه باليد، يعني بلا ما تجيبوا كسكاس وتعمروا الماعن.
تقلو تعاودوا ترفدوا هذيك وتعلقوها هكا تقطر، حتى تقطر بلا ما تجيبوا كسكاس هكا بهذا الشكل كيما راه تشوفوا هنايا. والقليه نتاعها ما يحرقش، يعني ما تنساوها ولا تقعد لك هذيك القليه نتاعها دوغي. يعني انا هنايا كنت شريتها من الحامس، قلت لكم شريتها 600 الف، مي مش واش نقول لكم، مساعدتني بزاف في الطبخ تاعي. برك حبيت نشاركها معكم. نكملوا الوصفه تاعنا. الوصفه تاعنا كما كنتوا تشوفوا هنايا، نقلوهم خليتهم خمروا هنايا 10 دقائق هكاك، غير يبداو يخمروا نبداو نقلو فيهم هكا كما كنتوا تشوفوا هنايا. نجي هكا هما سخونين، يعني لازم نحلوهم هما سخونين، وكان يبردوا كي تبداو تحلوا فيهم ما عادش تجيكم هذيك التقطيعه شابه. باش تجيكم تقطيعه شابه وما يعني يقعدوا على حالهم وهما سخونين. اللي ما تحملش سخانه تقدر تجيب كارط ولا تشد بهم هاد الفريكاسي. شوفوا هنا يعني الحبه كيف فصلتها هكاك، شكلتها ماشي فصلتها، كي شكلتها هكاك شوفوا كيش جات هكايا الحبه تاعها شابه، ومن الداخل شوفوا كي لي بونش فارغه وخفيفه. يعني هاد التجربه هاد الوصفه تستحق التجربه، وسورتو في رمضان يعني راح تعتمدوا عليها. وكما شفتوا الحشوه بسيطه، يعني ماشي ما تتكلفش، وكل وحده واش تحب يعني دير على حساب المقدور تاعها. نجيبوا هنايا الحشوه تاعنا. كنت كما قلت لكم درت مايونيز فيها، درت البيض، درت زيتون اخضر، زيتون اسود، وشويه ملح، شويه فلفل اسود، وخلطها كامل. وراح نعمر بها هذاك الفريكاسي تاوعي. نعمرهم هكايا. نجيب يعني 2 حبات زيتون هكا، ونجيب المرقد. يعني قلت لكم كيما تحبوا ديروا الدجاج، تحبوا ديروا مرح الدجاج مرحي، حتى تقدروا ديروهم مام تعمروهم يعني الحميس، ولا تشويو الفلفل وتعمروه به. كل حاجه تجيب بكل حاجه يجوب، يعني هاد الفريكاسي يجوب بنان. هكا نروح نكمل نعمر كامل لي فريكاسي تاوعي، ونجو نشوفوهم على يعني كيفاش كي وجدتهم على طاولة التحضير. ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم يعني عجبتكم. عليكم غير دعموني بجام كالعاده، وابوني وكومونتير شباب باش نتحفز ونكمل معكم لي فيديو ان شاء الله لرمضان. هاوليك لي فريكاسي تاوعي. شوفوا يعني كيفاش سبحتهم، كما يقولوا العين تاكل قبل الفم. يعني شبحتهم وهذيك بالمرقد وبالطوماطيش. قلت لكم التزيين يبقى اختياري. في فيديوهات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.